السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد بارتي الخاصة بالشابيتر دوغمونطاسيون دو كابيتال. الوغ هاد البارتي غتكون البارتي 2 من هاد الشابيتر هذا. في البارتي 1 شفنا الكور ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك في هاد الشابيتر في هاد لابارتي غادي نشوفو مجموعة ديال القواعد اللي كنحتاجوهم في هاد الشابيتر هذا، و هاد القواعد غنخدموهم بواحد ليكزيرسيس باش نفهمو هاد القواعد هادو. دونك عندنا واحد ليكزيرسيس هنايا. الوغ عندنا واحد ليكزيرسيس هنايا كيف ما كتشوفوا ليكزيرسيس 1. دونك عندنا لو بيلون هنايا لاكتيف في باسيف، وعندنا واحد التكست هنايا، ومن بعد عطاونا لي كيسيون اللي غادي نجاوبو عليهم في هاد ليكزيرسيس هذا. دونك هاد ليكزيرسيس غادي نخلي لكم في لاباج ديالنا، باج فيسبوك ايكونوميست، باش تمشيو تخدموا هاد ليكزيرسيس هذا. كيف ما شفتوا فيه القواعد شي قواعد اللي غادي نحتاجوهم في هاد الشابيتر هذا. الوغ نبداو بليكزيرسيس ديالنا. قلنا لاكتيف فيه لي فري دو كونستيتيسيون، تيغان، ماتيير دو ترونسبور، مارشانديز، كليون، بنك. التوتال ديال لاكتيف 3,770,000. والباسيف فيه كابيتال سوسيال اللي هو 2 فيه 10,000 اكسيون. ريزيرف ليغال 125,000، اوتر ريزيرف 820، روبور انوفو 15,000، اونبران 570,000، فورنيسور 240,000. توتال ديال 3,770,000 درهم. Donc la société a décidé le 1 d'augmenter son capital par émission de 6000 actions nouvelles d'une valeur nominale de 200 dirhams et d'un prix d'émission de 262 dirhams chacune, libérée du minimum légal, يعني 4 par versement en banque. Les frais d'augmentation de capital sont 9000 dirhams ont été payés par chèque bancaire. قلنا هنا هاد لا فراز هادي يعني ما عندنا ما نديرو فيها دابا. دونك هي كاينه في كيسيون 4. الوغ نبداو بالكيسيون 1. قالوا لنا كالكولي لا في ام سي دي زاكسيون. بطبيعه الحال ابري او لا عفوا افون لوغمونطاسيون. كيف ما كتعرفوا ان في ام سي هي لا فالور ماتيماتيك او لا فالور ريال ديال لي زاكسيون. وكيف ما كتعرفوا لا فالور ماتيماتيك فيها لا فالور ماتيماتيك افون لوغمونطاسيون، يعني قبل ما نديرو لوغمونطاسيون دو كابيتال. عندنا لا فالور ماتيماتيك او لا فالور ريال ابري لوغمونطاسيون دو كابيتال. هنا غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا هاد لا فالور ماتيماتيك. كيف ما كتشوفوا هنا لا فالور ماتيماتيك هي اكتيف نيت كونطابل سور نومبر داكسيون. اكتيف نيت كونطابل اشنو كيساوي؟ اكتيف نيت كونطابل عندو جوج ديال لي فورميل. اكتيف نيت كونطابل كتساوي اكتيف ريال موان ديت اكزيجيبل. شنو كنعنيو بالاكتيف ريال؟ يعني دوك لي زاكتيف ديال لونتربريز الخاصين بالونتربريز. يعني اشنو كنقصدوا بهذا الشيء؟ يعني ان لاكتيف كامل كنحيدوا منه لي فري دو كونستيتيسيون او لا لاكتيف فيكتيف. داك هو لاكتيف ريال ديال لونتربريز ولا ديال لا سوسيتي. ديت اكزيجيبل هما دوك لي ديت ا لونغ تيرم ولا لي ديت ا كور تيرم. كنلقاو هنا لي زومبرانت و لو فورنيسور. او لا يمكن لينا نستعملوا ميثود اخرى اللي هي اكتيف نيت كونطابل كتساوي كابيتو بروبر اي اسيميلي موان اكتيف فيكتيف. لا كابيتو بروبر اي اسيميلي شنو كنعنيو بهم؟ هما لي كابيتو بروبر ديال لونتربريز ديال لا سوسيتي، و لي اكتيف فيكتيف هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. كنلقاو هنايا لي فري دو كونستيتيسيون. الوغ نحسبوا هاد الفي ام سي وغادي نحسبوه بدو ميثود ديال هاد الميثود وهادي. دونك تبعوا معايا. قلنا في ام سي كتساوي اكتيف نيت كونطابل سور ان بريم او لا نومبر داكسيون. عفوا نومبر داكسيون. قلنا اكتيف نيت كونطابل كيساوي اكتيف ريال موان ديت. اكتيف ريال حسبناه، اكتيف ريال هو تيغان بلس ماتيير دو ترونسبور بلس مارشانديز بلس كليون بلس بنك. او لا غادي نديرو التوتال 3,770,000 ونحيدو منه لي زاكتيف فيكتيف اللي هي 60,000. دونك كتبقى لينا 3,710,000. اما ديت ديكزيجيبل كنلقاو لي زومبرانت 570 اي لو فورنيسور 240. دونك غتعطينا 810,000. دونك التوتال غيعطينا لاكتيف نيت كونطابل ديال 2,900,000. نحسبوه من ميثود اخرى. طبعا هاد لي دو ميثود خاصهم يعطيونا نفس لا فالور. اكتيف نيت كونطابل الا ما عطاوش لنا نفس لا فالور يعني عندنا شي فوت في لا كالكول. دونك اكتيف نيت كونطابل كتساوي كابيتال بروبر. كابيتال بروبر هو دونك كابيتال سوسيال ريزيرف اوتر ريزيرف روبور انوفو. دونك كتعطينا 2 او لا فون 2,960,000. اما اكتيف فيكتيف راه هو كاين في الكابيتال هو ولا كاين في الاكتيف هو 60,000. دونك 60,000 هنا غتعطينا 2,900,000. دونك كنلاحظوا عندنا نفس لا فالور. دونك الكالكول ديالنا عندنا صحيح. الوغ نحسبوا في ام سي. قلنا اكتيف نيت كونطابل هو 2,900,000 نقسموه على النومبر داكسيون اللي هو 10,000 اكسيون. ها هي 10,000 اكسيون. دونك غتعطينا في ام سي اولا لا فالور ماتيماتيك ديال 290,000 درهم. لا دوزيام كيسيون قالوا لنا نحسبوا لو رابور دو سوسكريبسيون. لو رابور دو سوسكريبسيون قلنا لو رابور دو سوسكريبسيون هو nombre d'actions nouvelles على nombre des anciennes actions. Les actions nouvelles
قالوا هنايا ايميسيون ديال 6000 اكسيون اللي هما لي زاكسيون جداد ديال اللي دات لا سوسيتي اللي باش دير لوغمونطاسيون حطات 6000 اكسيون نوفيل. دونك كنديروا هنا 6000 اكسيون ولي زونسيان اكسيون اللي هي 10000 درهم. دونك 10000 درهم كتعطينا 3 على 5. الوغ يستحسن اننا نخليو هاد الفالور 3 على 5 يعني على شكل كسر، يعني ما نديروهاش على شكل فاصله. دونك باش نعرفوا شحال ديال لي زاكسيون نوفيل اللي غتجي لكل اكسيون اكسيونير. دونك اش تعني هاد لا فالور هادي 3 على 5؟ اش كتعني؟ يعني شاك اكسيونير بوسيد 5 ديال لي زاكسيون القدام غادي يستافد من 3 ديال لي زاكسيون الجداد. يعني كل اكسيونير ديال الشركه عنده 5000 او عفوا 5 ديال لي زاكسيون القدام غادي يستافد من 3 جداد. دونك مفهوم هاد الرابور دو سبسكريبسيون. ومن بعد ندوزو للتتمه ديال السؤال. Et la valeur des droits préférentiels de souscription. Le droit de préférence de souscription هو داك الدروا اللي كيخلصوا لي زاكسيونير نوفو اللي كيدخلوا في الشركه لي زاكسيونير اونسيان باش تبقى واحد يعني واحد التوازن ما بيناتهم. دونك قلنا باش نحسبوا الدروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون كنحتاجوا في فالور ماتيماتيك افون ابري لوغمونطاسيون، يعني كنحسبوا في ام سي بريم هنا بريم او لا ابري لوغمونطاسيون. كيفاش كنحسبوها؟ دونك كنديروا في ام سي افون لوغمونطاسيون fois nombre d'actions القدام plus le prix d'émission fois nombre d'actions nouvelles. Alors nombre d'actions nouvelles plus nombre d'actions anciennes. Donc le VMC avant l'augmentation لقينا فيها 290. nombre d'actions القدام اللي هما 10000 plus le prix d'émission كاين في l'exercice هو 262 fois النومبر داكسيون الجداد اللي هو 6000 على 16000 هو النومبر توتال ديال لي زاكسيون. دونك كتعطينا 279.5 اللي هو في ام سي بريم او لا ابري لوغمونطاسيون. الوغ كنحسبوا دابا الدروا دو سوسكريبسيون. قلنا الدروا دو سوسكريبسيون عنده دو ميثود. دونك الميثود الاولى كنحسبوه عن طريق في ام سي موان في ام سي بريم كتساوي في ام سي لقينا فيه 290 في ام سي بريم حسبناه لقينا فيه 279.5. دونك كتعطينا عفوا هنا دونك كتعطينا 290 ناقص 279.5 دونك كتعطينا 10.5 10.5 اللي هو الدروا دو سوسكريبسيون. عندنا دوزيام ميثود دو دروا دو سوسكريبسيون كنديرو ليه بحال في ام سي avant l'augmentation moins le prix d'émission fois nombre d'actions nouvelles sur nombre d'actions anciens et plus nombre d'actions nouvelles. Donc 290 اللي هي في ام سي ناقص 262 اللي هو البري ديميسيون 6000 اللي هو النومبر داكسيون جداد و 16000 اللي هو النومبر توتال ديال لي زاكسيون. دونك كتعطينا نفس لا فالور اللي هي 10.5 ديال درهم. دونك هادو هما لي العلاقات اللي مشهورين في هذا الشابيتر هذا. دونك تقريبا هادو هما اللي كنحتاجو. كاينين لي فالور لي فورميل اخرين بحال مثلا لا فالور انترانسيك مثلا. المهم دابا نشوفوا دوك لي فالور اخرين على حساب نشوفوا لي زيكزيرسيس الاخرين اللي فيهم ديك الحالات ونشوفوا كاع اللي كاينين في هذا الشابيتر 3 ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال ان شاء الله. ندوزو دابا للتروزيام كيسيون. Troisième question, passer au journal les écritures d'augmentation. يعني نشوفوا لي زيكريتور اللي كنديروا في هذا الشابيتر هذا اولا في هذا الكال الاول ديال l'augmentation يعني l'augmentation par émission d'une nouvelle action. Alors ندوزو للتروزيام كيسيون لي تريتمون كونطابل. يعني اول حاجه كنديروا لي زانفورماسيون ديالنا باش يبانوا لينا باش ما يتخلطوش علينا. دونك كنديروا لونسيان كابيتال اللي هو 2 مليون درهم و النومبر داكسيون القدام اللي هو 10000 اكسيون لا فالور نومينال ديال 200 درهم و النومبر داكسيون الجداد اللي هو 6000. نوفو كابيتال يعني الكابيتال الجديد ديال الشركه اللي هو 2 مليون الف كنزيدوا عليها 6000 اكسيون مضروبه في 200 كتعطينا 3 مليون و 200 الف اكسيون اللي هو كابيتال جديد. كنحسبوا لوغمونطاسيون ديال الكابيتال. لوغمونطاسيون ديال الكابيتال يا اما كنديروا 3 مليون و 200 الف موان 2 مليون اللي هو زعما كابيتال نوفيل نوفو كابيتال موان لونسيان كابيتال كتعطينا مليون و 200 الف اولا كنديروا 600 الف فوا 200 كتعطينا مليون و 200 الف درهم اللي هو لوغمونطاسيون يعني داكشي باش تزاد الكابيتال ديال لا سوسيتي. عندنا البري ديميسيون 262 الف. بريم ديميسيون كيفاش كنديروا البريم ديميسيون؟ كنديروا البري ديميسيون موان لا فالور نومينال كنضربوه في النومبر داكسيون الجداد اللي هو 372 الف اللي هو بريم ديميسيون. على فكره ان هاد البريم ديميسيون خاصو يتليبيرا اون توتاليتي يعني خاصو يتليبيرا كله في لا دات ديال لا رياليزاسيون. اما لوغمونطاسيون يعني يمكن يتليبيرا او موان الربع. الكابيتال ليبيري لقيناه قلنا 25% هو الكابيتال ليبيري ديال 200 الف. دونك الكابيتال ليبيري هو 300 الف والكابيتال نون ليبيري اللي هو 900 الف.
الو نشوفوا لي تريتمون. قلنا كنديبيتيو لا بنك او لا كيس على حساب الفيرسومون ب 672 ألف، وكنكريديتيو اسوسيي فيرسومون ريسي دوغمونطاسيون دو كابيتال 672 ألف. 672 ألف جات من 300 ألف اللي هو كابيتال ليفيري بلس 372 ألف اللي هو البريم ديميسيون، دونك كنجمعوهم هنايا كتعطيونا 672 ألف. ابخي كنديرو لا رياليزاسيون ديال لي زابور. قلنا كنسولديو هاد الكونت هذا associé versement reçu d'augmentation du capital 672 ألف، وهنايا كنفرقوهم يعني قبيله جمعناهم، هنا جمعنا البريم ديميسيون كابيتال سوسيال، دونك هنا كنفرقوهم. دونك هنا كنديرو كابيتال سوسيال ب 300 ألف درهم اللي هو المونطون ليفيري، والبريم ديميسيون قلنا كيتليبيلا اون توتاليتي اللي هو 372 ألف، دونك كتعطينا في التوتال 672 ألف اللي هو البري او لا لوغمونطاسيون دو كابيتال. الوغ هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. باقي لينا الكيستيون 4 نشوفوه في الفيديو الجاي ان شاء الله، حيت مازال ما شفناش القواعد ديالو. وداك الفري دوغمونطاسيون، دونك الفري دوغمونطاسيون قلنا كنديبيتيو الكونت ديال الفري دوغمونطاسيون وكنكريديتيو لا بنك بالمونطون ديال لوغمونطاسيون اللي هو شحال 9000 ديال الدرهم اللي هو الفري دوغمونطاسيون. دونك هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. كيف ما شفتوا شفنا كاع لي القواعد اللي ممكنه في هذا الشابيتر. مازال لنا شي قواعد اخرين دابا نشوفوهم في الحالات الاخرين ديال لي زيكزيرسيس ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.